عسلامة ومرحبا بكم. فيها طقس جميل، فيها طقس سخون شوية. خممت لكم في دبارة جديدة، دبارة سهلة وخفيفة وبنينة وسورتو صحية. دونك دبارتنا اليوم باش نعمل لكم سلطة سيزار، سلطة القيصر. دونك نبداو على بركة الله. دونك اول حاجة اللي باش نبداو بها اللي هي عندنا خبز توستوني، خديت 4 طرونش. دونك خدينا ليتو كعبة، خديت 2 طرونش دو سكالوب، خديت 2 كعبات طماطم، واللي عنده طماطم سوريز دو بريفيرونس يستعملها هي. عندي سيترون، بون سيترون هذيا باش نفوح بها سلطة، وباش نعمل لكم اون ميم طون مايونيز بالحليب مش بالعظم. دونك هوني فروماج باش نزين بيه، وفروماج للمايونيز نتاعنا. دونك اول حاجه نعملوها نبداو باش نقصوا الخبز التوست نتاعنا. حليت الفور نتاعي يسخن، تحب تعملوا في البواله كيما تنجم تعملوا في دونك نبداو بسم الله كيما تنجم تعملوا في الفور. انا توا باش نعملوا في الفور. دونك باش نقصوا بالطريقه هذه دي كاري صغار. كيف ما نشوفوا دو طرونش صغار على الاخر. نكملوا نقصوه للاخر. دونك هذا التوست نتاعنا بعد ما قصيتو دي طرونش. عندي هوني البلاطو نتاع الفور فيه بابي كويسون. دونك باش نفرق لي طرونش نتاعي بالطريقه هذه. نحاول نبعدهم على بعضهم هنا، وناخد دبوس الزيت، وباش نصب عليهم شيشه من الفوق. جست احنا حاجتنا باش يكحل، لكن باش يتقرمش كي تحطوه في السلطه يولي كروكون. فوالا شيشه زيت هكا ونحطو في الفور. دونك نجيو للحاجه الثانيه، ناخذ الاسكالوب نتاعي باش نقصو دو طرونش بالطريقه هذه. اونتر طون حليت البواله نتاعي، حطيت فيها شيشه زيت، باش نبدا نعمل في الاسكالوب نتاعي. حاجه فيت في نقصو الاسكالوب دو طرونش كيما قصينا التوست بالطريقه هذه. نعاود لكم بالطريقه هذه. نكملوا نقصوا الاسكالوب. الوغ بعد ما قصينا الاسكالوب نتاعنا كيما نشوفوا فيه، باش نبداو نفوحوا فيه قبل ما نحطوه في البواله. دونك باش نعملو شيشه فلفل اكحل، نحط له شيشه ملح، بيان سور ما ننساوش الزعتر يفوح بالباهي. هذا الكركم نتاعنا، بيان سور الكرويه، هذه كرويه وحده. دونك باش نخلطو الكل بالطريقه هذه. هوني باش ناخذ الخل بالسيترون، وباش نحط كيلكو غوت. فوالا بالطريقه هذه نخلط الكل مع بعض. انا عندي هوني نعناع شايح،
ديالي شيحتو انا دونك مغسول بيان سور، لكن باش نزيد نغسلو. فوالا هذا النعناع نتاعي، خديت 3 رباتي وشيحتهم هوني في الظل كيف ما تشوفوا هوني. الفلفل الاحمر كيف نغسلو بالباهي ونخليه يشيح. دونك نفتفت الفلفل المونط نتاعي النعناع الطريقه هذه فيوح على الاخر. ما نحكيلكمش ديما الحاجه ديالي، الحاجه اللي تعملها في الدار ديما وحدها، حتى كنا في الغربه يجيك ما تحيلش. دونك باش نخلط الكل مع بعضه. هذا الاسكالوب نتاعنا نطيبوه. الوغ هذا التوست نتاعنا بعد ما حطيته في الفور كيف ما نشوفوا الكولور نتاعو تبدل ولا يتقرمش. فوالا بالطريقه هذه. دونك هو الفور سخون باش نسكر عليه باش نخليه في الفور وهو يقعد سخون. الوغ نجي توا ناخذ لي تشو نتاعنا باش نحلها بالطريقه هذه. باش نبدا باش نغسل فيها. دونك باش نحلهم كعبات يلزمو يتغسل بالباهي ويتحط له قطيرات فينيغر باش يقتل لنا اي بكتيريا. لكن سي اسونسيال باش تنحي تحلوه على بعضه ومن بعد تشيحوا ومن بعد نقصوه. فوالا نحلوه بالطريقه هذه. نغسلوه بالباهي. الوغ بعد ما غسلناه بالباهي نفخناه في تشيشه خل. توا نجي باش نشيحوه بالطريقه هذه والا تخليه يتسقطر في الكسكاس. فوالا وريقاتنا تسقطروا بالباهي من الماء. هذا الماء اللي خرجته منه. نجي توا مرحله القص باش نقصوا اللونتي نتاعنا بالطريقه هذه. لي تشو نتاعنا بالطريقه هذه. انتي واش تحبوا جويه تحبوا خشين. فوالا نكملوا ونقصوه بالطريقه هذه. كملوا ونقصوه للاخر بالطريقه هذه. يجي توا دور المايونيز اللي بالحليب. دونك باش ناخذ ابوبري 4 كاس نتاع حليب بارد باش نصبو بالطريقه هذه. باش نحط عليه 2 فروماج، حاجه سهله وبنينه. دونك باش نحط عليها ابوبري غرفه خل بالقارص. اللي عنده الخردل نجم تحط له الخردل. دونك باش نحط ابوبري مغرفه.
ما ننساوش الملح والفلفل الأكحل بالطبيعة. هوني الاسكالوب نتاعي طاب سكرت عليه. عندنا كان نحضروا المايونيز نتاعنا اللي عنده بوافرون بلون بريفيرونس يحط بوافرون بلون. وبيان سور الحاجه الاساسيه في المايونيز اللي هي الزيت. دونك باش نسكروا وباش نبداو نخدموها. دونك باش نبداو باش نجي باش نحل عليها من الفوق بالطريقه هذه، وباش نحاول نصب الزيت قطره قطره الزيت، ما نصبوش بالبرشا. كيف ما نشوفوا الزيت قاعده نزيد بالقطره بالقطره، نحاولوا ما نزيدوش الكل ونقعدوا نكملوا هكاكا لين نشوفوها بدات تخفر. الوغ بعد ما كملنا المايونيز نتاعنا كيف نشوفوا 4 لتر زيت استهلكت هذيك الكل. قعد لي الشيشه هذا كيف ما قلت لكم نزيدوا بشويه بشويه، راهي لاستيوس ميلزمكش تصب الزيت فرد الماء. جينا مايونيز بالحليب كيف ما نشوفوا هوني حاجه بنينه وروعه روعه من غير عظم. رجع فوالا نجم تزينها بشيشه زعتر، تنجم تقعد تشد ما تفسدش، تستحفظ عليها خير من المايونيز اللي بالعظم. دونك هذه كانت المايونيز نتاعنا فوالا حاجه بنينه بنينه على الاخر. هذه الصوص باش نستعملوها في السلطه، وتوا باش نقعدوا نبداو في السلطه. الوغ بعد ما قصينا طماطم دي ترونش كوم سا كيما هكا فوالا. دونك باش نبداو في الدريساج نتاع السلطه نتاعنا. اول حاجه باش نعملوها باش نصبوا الليتو نتاعنا في السلاديه بالطريقه هذه فوالا. نحطوا الطماطم نتاعنا اللي عنده طوماط سيريس تنجم تحط كيف ما قلت لكم فوالا. باش نجيو التوست نتاعنا شوفوا فيه كيفاش ولا كروكون. اللي ما عندوش توست تنجم تعمل خبز نورمال، تدهنوا بالزبده وتحطوا في الفرن تقصوا دي ترونش يجيك حاجه روعه. دونك في المرحله هذه باش نجي ناخذ كبير. انا توا هوني مش باش نفوح، مش باش نحط حتى فيه خاطر هذا ديجا حطيت فيه الملح والفلفل الاكحل وكل شيء، واللي يحب يزيد اغزر المايونيز نتاعنا والله روعه جيت. دونك باش نجي باش نحط مايونيز ونفرقها هوني. انا عندي المايونيز الاخرى نتاع البواط، دي بريفيرونس نعمل حاجه من غير عظم ديما خير فوالا. باش نجي نعصر عليها عصره قارص باش نجي الفرماج نتاعي اللي عندك. تحب عندك موتزاريلا تحط فيها هذا حاجه ربي. دونك باش نرش عليها بالطريقه هذه من الفوق حاجه بنينه. ساسفوا ديجا من غير ما نقولكم هذا الاسكالوب نتاعنا بعد ما طاب هو اخر حاجه باش نحطوه من الفوق.
سكالوب كيف ما قلت لكم، حطيته في بواله بعد ما فوحته شيشه زيت تخليه لين يخرج الماء نتاعو. سورتو ريحه الزعتر ما نحكي لكمش على الريحه نتاعها. ديما حاجه نظيفه بيان سور في الدار هز حاجه. دونك نجي نكملو كعكعبات طرف الماء. فوالا الصوص مايونيز الكل باش نخلي شويه بيان سور اللي يحب من بعد يزيد في صحنه ينجم يزيد. حاجه بنينه ونظيفه. باش نزيدو توا دي ترونش نتاع موتزاريلا. بعد ما زدت هاد لي ترونش نتاع الموتزاريلا كيف ما نشوفوا هوني قاعده نزيدها في كعبات زيتون. زيتون بون هوني في السلطه سيزار تنجم تقصوا دي ترونش انتي وشنو تحب. دونك انا باش نحطو كعبه كامله كيف ما نشوفوا هكا بالطريقه هذه. ومبقانا كان نقدموه. الوغ كانت هذه السلطه نتاعنا بعد ما حضرت زينتها بالمايونيز العزيزه الغاليه البعيده. دونك هذه سلطتنا يا ربي تكون نالت اعجابكم. هذه المايونيز نتاعكم حبيت نوريها لكم عن قريب كيف ما نشوفوا حاجه بنينه على الاخر ذقتها. وكا وما قعدنا كان باش ناكلوها صحه وبالشفاء. ونتمنى يا ربي تجربوها حاجه بنينه على الاخر. وكها وحاجه خفيفه تنجم حتى تستعملها للعشاء بلا كومبلي ميم للصغار تشوفوا لي كولور نتاعهم حاجه تشهي وحاجه بنينه على الاخر. دونك ننصحكم تجربوها. واللي مش وكها الى اللقاء في فيديوهات قادمه يا ربي ان شاء الله تكون عجبتكم الشان نتاعي. واللي مش ابوني في القناه نتاعي ماذا بيه يابوني باش يوصلوا كل جديد وبارطاجيو الفيديو الماكسيموم. هذه سلطه سيزار من عند الشيف نبيلة. باي باي.